السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم جيت لكم بواحد الوصفة رائعة، وصفة خطيرة جدا، زوينة بزاف للشعر، اللي كتكون من ثلاثة المكونات اللي هما اساسيين، او لا عفوا غير جوج المكونات، اللي هو الزعتر ونواة ديال التمر. كيف كتشوفوا النواة ديال التمر. نواة ديال التمر هذه. من بعد غادي نوريكم الطريقه ديال استعمال هذه النواة، كيفيه استعمال هذه النواة. ودابا غادي نحاولوا اننا نهضروا شويه على الزعتر. هذا الزعتر هذا كيف قلت لكم فهو عشبه خطيره جدا لتنميه الشعر وتقويه الشعر. فعشبه الزعتر غنيه بالبوتاسيوم والمغنيسيوم والسيلينيوم اللي كيتمكنوا من تنشيط بصيلات الشعر، مما يؤدي الى نمو الشعر. بالاضافه الى انه هذا الزعتر يحتوي على خصائص مطهره ومضاده للفطريات، وهاد الخصائص هادو كيحافظوا على صحه فروه الراس. بالنسبه اللي كيعانيوا من القشره على مستوى فروه الراس او لا من الحكه على مستوى فروه الراس ايضا، فالزعتر فهو يعتبر علاج طبيعي لهاد المشاكل هادو. وبالنسبه للطريقه ديال استعمال هذا الزعتر، فغادي تستعمل كماء اللي هو ماء الزعتر، اللي هو ايضا بالدور ديالو كيقوم بتكثيف ونمو الشعر او اعاده نمو الشعر. بالنسبه للناس اللي كيعانوا من الصلع ولا كيعانوا من الفراغات على مستوى الراس من الشعر، فالزعتر كيساعد على اعاده نمو الشعر. والطريقه هي اننا كناخذوا هذه العشبه ديال الزعتر وكنوضعوها في اناء ويصب عليها ماء غليان ويترك حتى ينقع الزعتر مزيان. يعني كيترك داك الزعتر في داك الماء الغليان حتى كينقع مزيان وكيطلق جميع الخصائص ديالو في هذاك الماء. ومن بعد يصفى ويوضع في بخاخ ويرش على الشعر ويشقق به فروه الراس. انا ديجا استعملته كيف كتشوفوا. كيتحط كيف قلت في كاسرول وكيتخوى عليه، كيتحط في كاسرول وكيتخوى عليه ماء غليان، ومن بعد كيترك حتى ينقع ويطلق هذاك الزعتر جميع الخصائص ديالو. نخويو عليه الماء الغليان ونخليوه ان شاء الله، ومن بعد نتلاقاو باش نصفيوه. اذا هذا هو ماء الزعتر. من بعد ما صفيته كيرجع اللون ديالو بحال هذه الطريقه هذه. من بعد ما صفيته وضعته في بخاخ اولا رشاش ولا واحد واش كيسميه، بهذه الطريقه هذه كنرشوا عليه فروه الراس بهذه الطريقه، وكنقوموا بالتشقيق ديال هذيك فروه الراس وبهكذا بمساج بتدليك خفيف يوميا مره واحده في اليوم. يعني كل نهار كنرشوا على شعرنا هذا البخاخ هذا، فمن اجل اعاده نمو الشعر. فلا باس، فالزعتر ما فيش رائحه مكروهه، فرائحه الزعتر راه مزيانه، وكيتستعمل كسيروم ايضا. ويمكن ايضا اخذ هذا الماء ديال الزعتر اللي شطف الشعر من بعد ما كنغسلوا الشعر ديالنا نشطفوه بماء الزعتر عفوا. ولكن من الافضل اننا ناخذوه كبخاخ يرش به الشعر يوميا ويدلك به فروه الشعر على هذه الطريقه بحال المساج. هذا بالنسبه للماء الزعتر. اما بالنسبه للمكون الثاني اللي هو التمر، فالتمر او وصفه نواه التمر، فبالفوائد نواة التمر، من فوائد ديال هاد نواة التمر للشعر انه يمنحه طولا، كما قلت يمنحه طولا ونعومة. كما قلت فمن فوائد نواة التمر انه يمنح للشعر طولا ونعومة. والاستفادة من هذه النواة مزيان، فيجب وضع النواة في الفرن إلى أن تحترق، إلى أن تصبح مثل الفحم. يوضع في الفرن إلى مجموعة من النواة، ليس فقط هذه الكمية قليلة، فيمكن استعمال كمية كثيرة من هذه النواة ووضعها في الفرن
الى ان تصبح مثل الفحم، حتى كتحترق مزيان مزيان. وهذيك الساعات كناخذوا هاد النواه من بعد ما كنحرقوها تنطحنوها مزيان مزيان، وكنضيفوها للشامبو المستعمل، الشامبو الخاص بنا المستعمل، كيعمل منه تنعملوا منه القليل. على هذه الطريقه هذه انا سبق لي وان قمت بطحن النواه الى ان اصبح خليط ناعم. على هذه الطريقه هذه كيف كتشوفوا خليط ناعم. فانا غادي ناخذ الشامبو المستعمل، الشامبو العادي اللي كنستعملوه، اي نوع من الشامبو ماشي ضروري نوع معين. فكنقوم بوضع على حسب الكميه المتبقيه في الشامبو، كنقوم بوضع كميه، يعني في هذا الكميه اللي عندي المتبقيه في الشامبو غادي نوضع ملعقتين صغيرتين بهذه الطريقه هذه، لان الراس صغير. نحاولوا اننا نغلقوا عليه. نصفى مزيان. كنحاولوا اننا نغلقوا عليه بحال هكا. نجمعوا هاد الروينه من بعد كنحركوه مزيان حتى كينسجم مع الشامبو. وهكذا كنحصلوا على شامبو بخاصيه اخرى، بمزايا اخرى ديال النواه ديال التمر اللي تم حرقها وطحنوها الى ان اصبح هكذا ناعم. وبالتالي تتكون عندنا مجموعه العنايه بالشعر. وكيف سبق لي وقلت، فهاد النواه ديال التمر كتعمل على تقويه بصيلات الشعر وكتزيد من نموه وكتعمل على تقليل تساقطه، لان هاد النواه هذه ديال التمر غنيه بالكثير من العناصر اللي كتمد بصيلات الشعر بالصحه والقوه. وما نساوش ان هاد نواه الشعر من بعد ما يتم حرقها وطحنها بحال هكا حتى كتصبح هكذايا، فهي كتمنع كيف تساقط الشعر. وبالتالي فهي غنيه بالحديد الذي يعمل بدوره على تحفيز الدوره الدمويه وزيادة تدفق الدم إلى فروة الرأس، مما يعزز من نمو الشعر من جديد. هذه هي الوصفة، وكنتمنى أن المحتوى ديال الفيديو ديالي يعجبكم. وما تنسونيش بالاشتراك وباللايك وبالتعاليق مزيانين إن شاء الله. كنتمنى لكم صحة الشعر إن شاء الله تكون قوية، يكون الشعر عندكم قوي، وان شاء الله داوموا بهذا الوصفه وغادي تشوفوا النتيجه ان شاء الله. وشكرا لكم.